تحب تونس برشا برشا. تحب تونس قبل؟ كان تونس؟ أنا ما أحبها، ما عندي في حد شيء يفرح إني مش محبها. أكيد؟ لا. إيه تحبها؟ تحبها برشا. نحبها ونكرهها. بنزور بس مفضل. من زوج نواحي، من ناحية كبلاد نحب بلاد، فمش حد ما يحبش بلاد. من ناحية ثانية كعبيد لا، ما عندهم شيء، ما يحبوش. لا. كأنك تسأل فيا تنفش ولا نحب. لك طبي اسمك يا بلادي، عالشمس الما بتغيب، لا مالي ولا ولادي على حبك ما في حبيب. نكره عجل ما فيها مية عشر، ونحب عجل دي بلادي معناتها ولدت فيها وتربيت فيها. ما نحسهاش بلادي، بلادي نحب تكون خير. تونس بلاد مزيانة ياسر، ما نقدش حقها. كل بلاد كاملة ماهيش ماشية. لا، بعد الثورة ماهيش بلاد. دخلت في حياتي. تعبوا؟ فما شيء يعني يعجب فيها البلاد؟ خلاص مش عاجبة. والله الوضع صحيح والدهورة، وما تعجبش معناها. ما تعجبش. كل واحد ما عادش عندها أمل في تونس، يحب يحرق. ما عجبني حتى شيء، هيك سواء نيفو يعني على السياسة، اقتصاد، تعليم، ما صحة، سرقة، رشوة، رهاب، سياسة، والرهاب، والحرق، والرشوة، والتعليم، والصحة، كهو. يجي واحد بالرشوة ويدخل يجي قبلي، معناها أنا ما كنا عايشين فيها البلاد. تونس صوتك مرهون هذا. واحد يعني يستحق البوست هذاك تولي يعني تعطيها قلت فلان وفلان وفلان، هذاك دفع فلوس دونك يشد بوست غيره. الفساد، الرشوة، كل شيء، التعليم، الصحة، كل. تعوا بها بفلوسهم ويضرب بها الزوالي وكاكا تمشي. يعني برشا عباد مستغلة المناصب نتاعها في حاجة بيرسونيل. نحكوا على السرقة، نحكوا على الدويات اللي تتباع بالفلوس اللي هي بسامي ناس يعني انه ماما مستحقة ومستحقة على الاخر على الاخر. نحب نشوفها متطورة خير من برشا بلدان اخرى. نحب نشوف عباد تعرف تخمم، تحب نوصلوا بتونس لقدام. نحب نشوفها خير معناها من البلدان الاخرى. نفس البلدان المتقدمة اللي نشوف فيها توا حاجة كبيرة على الاخر تكون كيف؟ متطورة، عباد تخمم، وكل واحد ياخذ حقه. نحب نشوف عباد تيتي، نحب نشوف بلاد متطورة أكثر من لازم. نحب تونس خير أقوى، نحبها تمشي ديما البعيد، نحبها ديما هي الأولى ما بين الدول. بينا ترجع تونس كما قلنا، ماذا بينا؟ ماذا بينا كنا نحن تونس اللي كانت تعطي في الإعانات للدول، ترجع تونس اللي تعطي في الإعانات للدول، مش توا ناخذ في الإعانات ونتدين. يلزمنا نقضيو على الرشوة. تبدلوا العقلية. كل واحد فيها في خدمته، هذه لون. كل واحد يتقي ربي في نفسه قبل كل شيء، ينحي السرقة، ينحي التدخلات، كل شيء كل شيء برشا حوايج. لازمنا نخلصوا أداءاتنا. نقصونا من السرقة شوية، كل واحد يخدم خدمته، علاش كل واحد مطيش روحه في خدمة ما تعنيهوش. ضمير المهد. تتنحى الرشوة وتتنحى كي تناول شكون وفي الوقت هذاك. معناها كلها تولي نفس مستوى، مش معناها هو عنده فلوس ولا عنده مقدمي عليك واللي في الأول، كلها كيف كيف. لازم نقربوا. ميزانية كي تصب البلاد، بلاد كي تدين فلوس، الفلوس هذيك نعرفوا وين نحطوها. على الأقل تنظاف العباد باش تنظاف البلاد. مي بلادنا أحلى بلاد وأزمة بلاد. أطو نبنو عندي كنزة.